يقول: قام تميم الداري عليه رضوان الله ليلة بقوله سبحانه: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. وسط الآية أنوار، وسط الآية دلالات، وسط الآية فهوم، وسط الآية علوم، وسط الآية صلات، وسط الآية قربة، وسط الآية معرفة، وسط الآية من، وكل موضوع في الآية. وانت بمجرد قراءة مرة ما تحس شيء، ما تدرك شيء. كرر، ردد، تفهم، تدبر، ادخل. ينفتح باب المعرفة، ينفتح باب النور، ينفتح باب القربة، ينفتح باب الفهم، ينفتح باب العلم، ينفتح باب المواصلة، ينفتح باب المن. ردد. سيدنا تميم الداري طول الليلة: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. أم حسب الذين اجترحوا السيئات. اقراها وأنا من الذين اجترحوا السيئات. والأم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. هذا حكم من هذا؟ هذا كلام من هذا؟ ايش في الآية هذه؟ أم حسب الذين اجترحوا السيئات، أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. أم حسب، هم ظنوا، يعيشون في الوهم والظن، ما يشعرون بما صدر منهم، يريدون مراتب من أخلص لنا وصدق في حبنا بمعصيتنا ومخالفتنا والغفلة عنا. نسوا أنفسهم، نسوا فضلي عليهم، نسوا إحاطتي بهم، يعيشون في الظن، يطلبون الدرجات العلى وهم يقصدون معصيتي، يخالفون أمري، يجالسون من يستهدي بآياتي. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم. لا المحيا سواء ولا الممات سواء، لأفرقن بين حياة وحياة وممات وممات، لأكرمن أقوام ولأهينن آخرين. إيش وسط الآية هذه؟ منهاج كامل، تربية تامة، تصفية كاملة. لكن مشكلتك تقرأ بس، ما تأخذ، ما تتلقى، ما تغرف، ما تدخل، ما تتصل، ما تتهيأ. وإلا فإن الله سمى كتابه كريم، إنه لقرآن كريم. سئل الإمام عيدروس بن عمر: ما معنى كريم؟ القرآن كريم. قال: كرمه كثرة ما يعطي من العلوم والمفاهيم والمعارف والأنوار، فهو كريم. لو تدبرته وأحسنت تلاوته تشوف كم يعطيك هذا القرآن. إنه لقرآن كريم سخي بالمعارف والعلوم والمفاهيم والنور، لكن لمن تدبره. هذا تميم الداري. تميم الداري الذي روى حديث الجساسة. الجساسة مرة النبي أخبر الصحابة أن الله حبس الدجال الذي سيظهر آخر الزمان في جزيرة في البحر، وأن عنده دابة جساسة تتكلم بلسان عربي، وأنه مقيد بسلاسل حتى يأتي وقته
فتطلق عنه السلاسل فيخرج، يدعي أولا النبوة ثم يدعي أنه رب الخلق، وتجي اختباره للناس فيحصل ضنك في المعيشة ويتوفر عنده الخبز والأكل وينزل المطر بيده ويطلع الشجر بيده. وقد يبتلي الله الخلق بإحياء بعض الموتى، وأحيانا ببعث صور من الجان على صور الموتى يقولون للناس هذا هو ربكم. فتنة كبيرة، ما بيني وبين قيام الساعة فتنة أشد من فتنة الدجال. اللهم أجرنا منها وأجر أولادنا وأهلينا وذرياتنا يا ربنا. وقد حذر كل نبي من الدجال، ونبينا ذات تحذير، ونحن على اقتراب أيامه دفع الله شره عنا وعن الأمة، ولا ملايين سيدخلون على يده إلى النار، فلا بد أن يدخل. نعوذ بالله من غضب الله. سيدنا تميم وتكسرت به سفينة في البحر، بقي معه بعض النفر متمسكين بخشبة حتى ألقت بهم إلى جزيرة، فوجدوا الدابة فكلمتهم، قالت من العرب أنتم؟ سبحان الدابة تكلم. نعم. قالت في هذه الجزيرة شخص هو بالأشواق إليكم، يريد يلتقي بأحد من العرب، تعالوا. فمشت بهم فوجدوه أعور مسلسل بالسلاسل. قال لهم هل بعث القرشي هاشم محمد من مكة؟ قالوا نعم. هو الآن في المدينة هاجر. تنفس قال قرب وقت خروج. سألهم عن نخل بيسان وعن بعض علامات قربه، قالوا عاد ما تمت. فلما سمع ذلك علم أن رسول الله صادق، فعزم على الإسلام إن نجاه الله تعالى. فذهبت بهم الدابة إلى ناحية أخرى في الجزيرة، تقول لهم هناك تمر من بعيد السفن أشيروا عليهم إذا مروا يحملونكم. فذهبوا حتى مرت سفينة بعدين فأشاروا إليهم وأتوا فحملوه. جاء إلى المدينة أسلم، كلم النبي محمد صلى الله عليه وسلم عما رأى، وهو قد حدث النبي الصحابة عن هذا الدجال. قال اطلع على المنبر فأخبرهم ماذا رأيت فإني قد حدثتهم. فلما اجتمع الصحابة أمر سيدنا تميم أن يلقي عليهم قصته ليزدادوا إيمانا بكلام نبيهم صلى الله عليه وسلم. فصار صلى الله عليه وسلم أحيانا يذكر القصة ويقول حدثني تميم، وقد قالها مرة على المنبر حدثني تميم الداري، يقول فاعتلت درجة الحديث بهذا التحديث من سيد الوجود يروي عن تميم الداري رضي الله تعالى عنه. تميم الداري وللمعاني التي اتصلت من نور القرآن به صار على رتبة من اليقين تتسخر له بها الأسباب والكائنات، حتى أن سيدنا عمر كما هو مشهور في قصته كان جالسا مع بعض الصحب في المدينة فما شعروا إلا بنار أقبلت من قبل جبل، فقال سيدنا عمر أين تميم؟ قالوا هذا تميم. قم يا تميم الداري رد هذه النار. قال يا أمير المؤمنين أنا تحرقني النار مثلكم كيف رد النار؟ قال قم، لما حواه من نور القرآن وعده يعرف. فحمل العصا وأقبل على النار فهربت منه، رفع العصا وهي تهرب، جرى وراها وهي ترجع حتى دخلت إلى الجحر الذي منه خرجت وانتهت. رجع تميم الداري رضي الله عن تميم الداري.